مكالمة في كيفية صلاة عيد الفطر في ضوء القرآن والسنة. ما حكم صلاة عيد الفطر في الإسلام؟ صلاة عيد الفطر شعيرة عظيمة من شعائر الإسلام، وقد أمر بها النبي صلى الله عليه وآله وسلم وواظب عليها المسلمون. ما الدليل من السنة على مشروعيتها؟ عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى. كيف تؤدى صلاة عيد الفطر؟ يصلي الإمام بالناس ركعتين بغير أذان ولا إقامة. كم تكبيرة في الركعة الأولى؟ يكبر الإمام في الركعة الأولى 7 تكبيرات بعد تكبيرة الإحرام. وكم تكبيرة في الركعة الثانية؟ يكبر الإمام في الركعة الثانية 5 تكبيرات قبل القراءة. ماذا يفعل الإمام بعد الصلاة؟ بعد الصلاة يخطب الإمام خطبتين يعظ فيهما الناس ويذكرهم بتقوى الله. هل من سنة قبل خروج المسلم إلى صلاة العيد؟ نعم، من السنة أن يأكل المسلم تمرات قبل أن يخرج إلى صلاة عيد الفطر.